شي مرة حسيتوا بمظاهرة كبيرة إنه 3G تبعكن أو ال 4G تبعكن ما عم يمشي أبداً، مع إنه حاطط لكم إنه موجود بس ما فيكن لا تبعتوا رسالة ولا تعملوا شير لمحتوى. رح نحكي اليوم عن بعض الأسباب عن ليه تليفونكن بيقلكن إنه في 4G وقت ما في 4G بالمظاهرات المكتظة. كتار منكن بيقولوا لي من وراء الضغط على الشبكة، وهيدا بنسمعه دايماً كحجة. هيدا سبب طبعاً، بس مش كل القصة، لأن حتى مع الضغط أعلى بمنيح من عادة الشبكة بتضل ماشي ولو أبطأ. تنفهم ليه تليفون بيكون عليه إشارة LTE أو 4G بس ما عم نقدر نبعت رسائل أو نعمل أبلود لمحتوى معين، لازم نفهم شو التقنيات اللي بتستعملها أجهزة المخابرات الأربعة بلبنان. رح نغطي تقنية اسمها ستينجراي اليوم. ستينجراي هي عبارة عن أداة إلكترونية تعمل حالة أنتين ألفا أو تاتش، يعني تليفونكم بجرب يوصل عليها تينجز مكالمة أو استخدام الإنترنت على هاتفكم الذكي أو السمارت فون. سبب وجود هالتكنولوجيا هو التعرف والرصد لهدف معين عبر رقمه ال IMEI. عادة بأغلب دول العالم ممنوع على أجهزة المخابرات استخدام ستينجراي عشوائيا وعلى الكل، بل بأمر قضائي على هواتف محددة. إذا في خطر إرهابي وشيك فيهم الأجهزة استخدام تقنية ستينجراي لمعرفة تحركات الأشخاص المطلوبين المستهدفين بمنطقة جغرافية معينة. بس بلبنان طبعاً الأجهزة تسمع لكلمة عبر الواتساب من مشغليها مش للقانون، وحتى إذا بالقانون غالباً بيكون القاضي من جماعتهم. لما نكون عم نحكي بالهوا، في شركتين معروفين بهالتقنيات حكين معهم لأجهزة بلبنان، خاصة مخابرات الجيش، ومنعرف هالشي من ورا ويكيليكس بال 2013 و14. حظنا الحظ قدرنا نحصل على بريزنتيشن تبع شركة من الشركتين يلي اسمها جاما، يلي الأجهزة اللبنانية عندهم علاقة معهم مثل الهاكينج تيم تبع إيطاليا يلي هي الشركة الثانية. لما رجعنا التكنولوجيا اللي بتقدمها الشركة، بيبين معنا انه عندهم معدات تنحط بالسيارة، تنحط بشاحنة كبيرة، وحتى في منهم بينلبسوا جوات التياب او بينحملوا على الظهر. سبب استخدام قوى الامن وقوى المسلحة على الستينجرايز له شقين. اول شيء هو كرمال يتعسروا الاتصالات بين المتظاهرين، وهيدا بيصعب من التنسيق كرمال يضمنوا سلامة كل المتظاهرين ضد قمع السلطة. الأجهزة بتعمل هيك كرمال ضرب التنسيق بيناتهم، أو كرمال يأخروا انتشار أخبار عن القمع اللي عم يصير أو انتهاك حقوق الإنسان يلي بنشوفه أغلبية الأوقات مع القوى الأمنية بلبنان. بالتاني هو معرفة مين الأشخاص يلي بينظموا وأكتر شي فعالين على الأرض، اللي بيسمح للأجهزة الأمنية التعرف عليهم، ترصدهم والتجسس عليهم بدون أمر قضائي. وهون الله يستر على تركيب الملفات، وشايفين كيف بيفبركوا ملفات لأشخاص هن زعجين وزعمائهم. هلأ رح نشوف كم مثل عن التقنيات يلي بتستعملها الأجهزة بلبنان. يمكن أكتر مثل ومشهور هو برنامج الأمن العام دار كاراكار يلي لقطته مجموعة الإلكترونيك فرونتير فاونديشن أو EFF بال 2018. اكتشف العالم إنه الأمن العام اللبناني كان عم يجمع بيانات عبر تهكير ملايين الأجهزة الأندرويد حوالي العالم. هيدا مع الإيميلات تبع هاكينج تيم وجاما والأموال العامة يلي صرفت على الشركتين بتأكد لنا أنه الأجهزة الأمنية بلبنان عم يستعملوا تقنيات ستينجراي على المواطنين العزل. أكيد كنا دايما نقدر نتذاكى على الأمن، وأمنا عدة نقاط تسمح للناشطين استخدام الواي فاي تبعها كرمال ما يوقع سمارت فونز المتظاهرين فريسة كل البرامج التجسس الغير قانونية من قبل الأجهزة الأمنية اللبنانية. بس حتى الواي فاي والدي اس ال بلبنان ما بيلبي دايما، فهيدا منه حال جذري. الخلاصة انه نتضحك على عدم كفاءة الأجهزة بلبنان، بس لو هن مش قدها عندهم تقنيات بتأذي وبيستخدموها تيجربوا يقمعوا شعب عم يتظاهر لأبسط حقوقه مستخدما أجدد التقنيات. بالنهاية ما تعتلوا هم، ما عم تعملوا شي غير قانوني. بس إذا في شي بدكن أجهزة الأمنية ما يكون عندها ايات تستعملها ضدكن أو تفبرك عليكن، بنصحكم تتركوا سيلراتكم بغير محل كرمال تقدروا تتحدثوا بحرية مثل ما بيكفالها القانون، بلا ما تكون عتلانين هم انه حدا طالب ضوء قاعد عم يتسمع على شو بدكن كرمال يركب لكم ملف كرمال يبسط زعيمه.